هيدا الحلو كل ما اعمله بتذكر بنت فلبينيه هي علمتني عليه، كان اسمها جولي، وكانت تقلي انه كتير بيعملوه بالفلبين، اسمه mango float. ومن وقتها كل ما يكون عندي زيادة مانجو بشيل 3 حبات وبعمله وبتذكر جولي، ويا ريت جولي فيني اعرف وينها. هلا انا عدلت عليه شوي، عملته على طريقته، طلع اطيب بكتير صراحة. قطعت المانجو بالمكسر، حطيت علبة من ال cream cheese ونص علبة condensed milk او العادية، او اذا متوفرة عندكم المكرمله بتجي كمان بتطلع اطيب واطيب. ورجعت حطيت فوقهم 500 ملي whipping cream، كريمة الخفق، كيس كراميل صغير، فانيلا، وخفقتهم لحتى جمدوا معي مزبوط. لازم يجمدوا كتير منيح هيك، نقوا نوعية الكريمة منيح، كل شيء تمام بيكون معكم وبيطلع بتطلع جامدة مثل ما شفتوا بالفيديو. نجي للبسكوي، بدكم بسكوي digestive واي عصير مانجو من السوبر ماركت بتحبوه، بتغطسوا البسكوي بقلبه وبتحطوها بالبايركس فوق الكريمة، بترجعوا المانجو، بتعملوا لكم شي 3 طبقات مثل ما انتم شايفين، يعني بتوصلوا لاخر البايركس لتحسوا انه خلص بطل فيه يتنفس البايركس، هيك تمام. اخر طبقه كسرت بسكوي وحطيتهم على الوجه وعلى البراد، وقبل التقديم بتحطوها ساعة بالفريزر، وهيك طلعت النتيجة بتعقد. وبس لو فيني اوصل لجولي لدوقها ال mango float باي level صار.